شو عم تعملوا عمو؟ نقى خبز. العالم بطرانة عم تكب الخبز هون. لك قديش طلعنا واسع فيه بالأرض. بدل العالم ما بتعطي لحدا بتكبن. منين الخبز عم يجي؟ مساعدات اللي فاتت للناس. وانتم ما استلمتوا شيء؟ لا، لو استلمنا شيء وفي عنا اكل ما كنا اجينا لهون لنقي خبز وناكله. من وين انتم؟ احنا من الحجر. كل عمل هدنة الا الحجر ما عملت هدنة. وانت شو عم تعمل كمان؟ هذا اخي عم يلم معي خبز. باكل نحطه مع الشوربة عم نعمله. كيف عايشين انتو؟ عايشين بس على شوربة المي، على شوربة البهارات، على بهارات الاندومي والماجي. قد ايش صار لكم على هالوضع؟ أنا فترة على شيء لنا سنة. أهلكم موجودين؟ عندي أبي، بس أمي طلعت لبرا وعصيت ومعاها دفتر العيلة، ما قدرنا نطلع كرت لنجيب كرتونة. وأبي ضايعة هويته، ما في شيء يثبت على شخصيته إنه مع قبل الثورة ضاعت هويته، ما معاه شيء يثبت. قديش عمرك أنتي؟ عمري 10 سنين. شو بتتمني؟ بتمنى يرجع على أوضاع مثل ما كانت، ناكل كل شيء ونشبع، مو مثل هلا الواحد ينام جوعان يفيق جوعان. معدته ما بتاكل، بتاكل من هون بتجوع من هون، ما تستحمل العيشة. أمي طلعت من الجوع، بس نحن بدنا الصبر. كل الثورة بيصبر إسا، الصبر بالجوع وبهالشي بيصبر إسا. يعني انتو ما معانا حدا، معانا الله. يعني انتو صابرين هلا؟ صابرين، الله بيفرجها. شو بتوجهي رسالة للعالم اللي تخلت عنكم؟ ما بوجه له شيء، ما بلا كنا طلع تركنا، شو مين ضل معنا؟ كنا عيلة الخطيب رحنا ما أكبرها، بس كله طلع تركنا هون. ما بحكي للعالم إلا الله يهنيها.